زي ما متعودين مع بعض طبعا بنشوف بقى روتين يوم الجمعة. ايوه، روتين يوم الجمعة يعني يوم اجازة الولاد اللي مراهمش اي حاجة، فلازم كده نروش عليهم. صح ولا لا؟ بيجوا من الدروس تعبانين وبيجوا من المدرسة تعبانين، بيبتدوا اللي هم حتى لو انت عاملة احسن اكل بس بياكلوا كده بسرعة طبعا، عشان هم بقى بيبقوا تعبانين وعايزين يذاكروا او عايزين بقى طبعا يريحوا شوية. ربنا يا رب يخليلكم كده دايما ولادكم، امين يا رب العالمين. يلا بقى نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لايك بقى وكومنت حلو منكم كده وتفعيل زر الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم اشعار بكل فيديو انا هنزله. هنا بقى بصوا الولاد طلبوا بقى سندوتشات. اجيب لهم سندوتشات من بره؟ ما ينفعش، لازم احنا نعمل لهم السندوتشات في البيت. جبت بقى الطعميه، حطيت عليها طبعا بيض وملح وفلفل اسود، وابتديت اللي انا قالتها حمرت لهم شويه بطاطس، قالت لهم كده بتنجان وفلفل، وطبعا بقى عملت لهم كمان شويه فول حلوين، وقلت بقى اعمل لهم بقى سندوتشات. اللي عايز فول عملت له، واللي عايز بطاطس عملت له، واللي عايز كمان طعميه عملت له، وربنا يا رب يبارك فيهم كده وبالف هنا وشفا عليهم. خلاص كده ده كان فطارنا النهارده. هم عايزين ياكلوا سندوتشات بقى كده فول وطعميه واروش عليهم، لان طبعا مش بياخدوا السندوتشات دي معاهم من المدرسه، بياخدوا جبن حلاوه مربى الكلام ده كله. فلما يكونوا عايزين كده يوم اجازتهم مفيش اي مشكله، ده احنا عنينا ليهم، ولازم طبعا نغير لهم كمان في الفطار وكمان في الغدا، لازم نغير لهم في الاكلات عشان طبعا ولادنا ما تزهقش. خلاص كده بقى عملت لهم الفطار وفطروا بالف هنا وشفا عليهم وعلى قلبهم، امين يا رب العالمين. قلت بقى ما اعمل كده فنجان قهوه حلو مظبوط كده، وابتدي كمان ان انا اشربه قبل ما ابتدي كمان ان انا اجهز الغدا. تعالوا بقى استنوا كمان، احنا هنجهز شويه غدا، يعني حبه غدا كده بصوا سريع. والله العظيم الحاجه مش هتاخد معاكي اي وقت خالص، طول ما انت داخله مطبخك مرتبه افكارك ومرتبه مطبخك الاكل مش هياخد معاكي اي وقت ابدا. وربنا يا رب كده دايما يحسن ما بين ايديكي، امين يا رب العالمين. طبعا قلت بقى اعمل بقى شويه قهوه حلوين زي ما انتم شايفين. دي قهوه بالبندق، انا بحبها جدا، قهوه بالبندق وكمان معاها اللبن بقى كده، وطبعا السكر على حسب الرغبه. وخلاص على كده ابتديت اللي انا عملتها وحطيتها بقى في الكوبايه اللي انتم شايفينها دي، بريح دماغي ولا اعملها في كنكه ولا في اي حاجه. ببتدي كمان اللي اعملها في الكوبايه دي، وابتدي اللي انا احطها على النار وخلاص على كده. هي الكوبايات دي عادي بتتحط على النار عادي، ببتدي اللي انا احط اللبن والسكر والقهوه، وطبعا بحطها على النار مفيش اي مشكله، وبتعمل معايا الوش اللي انتوا شفتوه ده بجد خطير. خلاص كده شربنا القهوه بتاعتنا، ظبطنا كده دماغنا وروقنا كده دماغنا. ابتديت بقى اللي انا اجهز الغدا واسيبه جاهز وكل حاجه، بحيث ان انا اسويه على طول، فما افضلش طبعا واقفه طول اليوم في المطبخ. ايوه انا برتب اكلي قبليها بيوم، بس طبعا حتى لو انا رتبت اكلي وكل حاجه قبليها بيوم، هم الولاد عايزين ياكلوا الاكله دي. فطبعا ابتديت اللي انا غيرت السيستم بتاعي كله. يعني انا كنت اصلا هعمل اكله تانية خالص، كنت هعمل كفته الرز، فابتديت اللي انا طلعتها وحطيتها في التلاجة وكل حاجه. جم الولاد قالوا لي لا يا ماما احنا مش عايزين ناكل كفته الرز، احنا عايزين ناكل بقى الاكله اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي، جلاش كده باللحمه المفرومه وكفته وبشاميل. ايه ده انتوا فاجئتوني ازاي يعني يا ماما؟ يوم اجازتنا واحنا نطلب اللي احنا عايزينه وبراحتنا، وهم من حقهم فعلا يوم اجازتهم وبراحتهم. ابتديت كمان بقى اللي انا اعمل كده صينيه الجلاش باللحمه المفرومه الخطيره دي. طبعا هتقسمي طبعا لفه الجلاش على جزئين. خلاص كده، وهنبتدي طبعا ندهن الصينيه، ونبتدي اللي احنا ناخد النص الاولاني نحطه تحت، ونبتدي اللي احنا طبعا نحط اللحمه المفرومه. وبالنسبه للحمه المفرومه ما تكترهاش التوابل، هي طبعا هتبتدي اللي انت تجيبي معلقتين سمنه بلدي، لان السمنه البلدي بتدي طعم للاكل حلو جدا جدا. وهننزل طبعا بالبصل نقلبه لحد ما ياخد معانا اللون الاصفر شويه كده، يغير طبعا البصل لونه. وبعد كده نبتدي اللي احنا ننزل باللحمه المفرومه والملح والفلفل الاسود والبابريكا وكمان والسبع بهارات. وخلاص على كده. يا اما كمان مفيش سبع بهارات، ابتدي اللي انت تحطي شويه صغيرين من بهارات اللحمه، هتبقى معاكي اللحمه المفرومه خطيره. عايزه تقطعي بقى فلفل الوان، عايزه تقطعي فلفل اخضر قوطه، براحتك جدا في اللحمه المفرومه. خلاص خدت طبعا نص لفه الجلاش حطيتها تحت، وابتديت كمان اللي انا نزلت باللحمه المفرومه المعصجه. وبعد كده ابتديت اللي انا نزلت بالنص التاني فوق. هي ممكن تعمل معاكي مثلا 6 طبقات تحت و6 طبقات فوق لفه الجلاش، بس طبعا بين كل طبقتين هنبتدي اللي احنا ندي كده رشه من السمنه. خلاص كده ابتديت بقى اللي انا طبعا عملت طبعا طبقات الجلاش، وهبتدي كمان قبل طبعا ما تدخليها الفرن هنبتدي اللي احنا نقطعها، وبعد طبعا ما تخرج من الفرن هتعيدي على تقطيعها. بس لازم كده انا بقطعها قبل ما ادخلها الفرن وقبل ما اسقيها. المهم حضرت هنا بقى صينيه الجلاش الخطيره باللحمه المفرومه الحلوه قوي دي. وهبتدي كمان اللي انا احضر بقى طبعا السمنه بقى لما تدهنيها من على الوش كده بالسمنه بتبقى مورقه وبتبقى بجد حلوه جدا جدا. وقبل طبعا ما تدخليها الفرن هنبتدي اللي احنا نجيب بيضتين وكمان كوبايه لبن، يا اما كوبايه شوربه براحتك جدا المتاح اعملي بيه، وشويه ملح وفلفل اسود، وبعد كده نشربها ونبتدي كمان اللي احنا بقى نحطها في الفرن.
طبعا هنحط الصينيه في درجه حراره 200 لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي. ويلا بقى نخش كمان على الكفته. دي احسن طريقه واجمل طريقه ممكن تعملي بيها كفته. هنبتدي اللي احنا كمان نبشر بصلايه ونحط ملح وفلفل اسود وكمان بابريكا وشويه من السبع بهارات وكمان بهارات اللحمه، وكمان اوعي تنسي المعلقه الصغيره بيكنج باودر، دي اللي هتخليها معاكي بجد خطيره وهتبقى هشه كده وتبقى حلوه جدا ومش هتكش معاكي في الفرن. يبقى حطينا ملح فلفل اسود توم باودر بصل باودر وكمان بابريكا وكمان شويه من السبع بهارات. مفيش سبع بهارات حطي بهارات لحمه، وكمان زي ما قلت لك اوعي تنسي البيكنج باودر، وكمان اوعي تنسي كمان خلطه الكفته. يا سلام على خلطه الكفته، والله العظيم بتدي طعم خطير، ولا ريحه الكفته وهي في الفرن بتبقى ريحتها بجد خطيره. يعني بصوا بتبقى حلوه جدا جدا. يبقى هتحطي ايه؟ ملح فلفل اسود توم باودر بصل باودر بابريكا. هتختاري حاجتين، حاجه من الاتنين، يا اما شويه من السبع بهارات يا اما كمان بهارات اللحمه براحتك جدا، وكمان شويه من البيكنج باودر وكمان خلطه الكفته. زي ما قلت لكم خلطه الكفته بتدي طعم خطير. ابتديت خلاص اللي انا بقى دمجت ده كله مع بعض. لو انت هتعمليها على الفحم هنبتدي اللي احنا ناخد كل الخلطه اللي احنا دمجناها كلها مع بعض مع اللحمه المفرومه ونبتدي اللي احنا نحطها في الكبه. هتتعمل لفتين كده ونبتدي اللي احنا ناخدها نحطها في التلاجة ترتاح شويه قبل ما نصبعها. لكن هنا مش هحتاج ده كله، هو يا دوب بس عملتها بايديا كده جامد جدا، وابتديت كمان اللي انا خدتها صبعتها وحطيتها كمان في صينيه حلوه كده زي ما انتم شايفين. دي اسهل طريقه ممكن تعملي بيها الكفته. خلاص كده جهزت بقى اكلي. ابتديت اللي انا رصيت طبعا صينيه الجلاش وكمان عملت الكفته، وهنا كمان كنت عملت لهم طبعا صينيه بشاميل حلوه وكنا كمان عملناها كتير جدا مع بعض قبل كده. يا دوب بس هنا رصيتها طبعا، حطيت المكرونه وابتديت كمان حطيت اللحمه المفرومه وطبقه تاني من المكرونه وصوص البشاميل الخطير اللي زي ما انتم شايفين كده. بالنسبه للوش طبعا عايزه تعملي بضايه كده بشويه ملح وفلفل اسود وتحطيها في الوش زي ما انا عملت كده مفيش اي مشكله. عايزه تحطي جبنه ميكس او جبنه موتزاريلا برده مفيش اي مشكله، المتاح معاكي اعملي بيه. يعني انا ساعات ما بيكونش مثلا موجود بيض ببتدي اللي انا اعمل كمان بجبنه موتزاريلا او جبنه ميكس، بس المره دي كنا عايزين ناكلها بالجبنه ومش موجوده. خلاص المتاح معاكي زي ما قلت لك اعملي بيه، ما توقفيش حاجتك على اي حاجه. خلاص كده ربنا يا رب كده دايما يحسن ما بين ايديكي، امين يا رب العالمين. عملت بقى الكفته، عملت طبعا صينيه الجلاش باللحمه المفرومه وكمان عملت البشاميل. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. طبعا ممكن بقى تعملي شويه سلطه في شويه مخلل براحتك جدا. هنا بقى خلاص جهزت الاكل، ابتديت كمان حطيته في التلاجة وقت ما يجي الغدا وقت ما الولاد يجوعوا خلاص اكلي جاهز. هبتدي بس اللي انا احطه في الفرن وخلاص كده موريش اي حاجه لحد بس ما يستوي وياخد معانا اللون الذهبي. الكفته كمان تتعمل وتستوي وتبقى حلوه قوي موريش اي حاجه. وقعدت طبعا مع الولاد بقى لعبنا شويه ذاكرنا شويه عملنا الواجب شويه وخلاص على كده الاكل جاهز. وقت طبعا ما يجوعوا ويقولوا بس يا ماما احنا جوعنا، خلاص الاكل هيتحط في الفرن مش هياخد بالظبط ربع ساعه وهيبقى جاهز وكل حاجه تمام. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. ما اعمل لهم بقى كمان عصير بقى جوافه. تعالى اقول لك بقى على عصير الجوافه زي بتاع المحلات بالظبط واحلى كمان. كفايه اللي انت عاملاه في البيت وضامنه نظافته حلو جدا جدا. طبعا ما فيش اعتراض ان طبعا حاجه البيت احلى واجمل بكتير جدا من بره. احنا ممكن نشتري اكل من بره لو احنا مضطرين او ممكن نجيب اي حاجه جاهزه، بس صدقوني مفيش اطعم ولا اجمل من حاجه البيت. حتى لو شويه عصير صغيرين بمكونات بسيطه زي اللي انا هقول لكم عليها دلوقتي. هتجيبي الجوافه، هتجيبي كمان كريم جانتيه، كيس من الفانيليا بجد والسكر، وخلاص على كده هي ما فيهاش اي افتكاسات. واوعي تنسي كمان عصرتين الليمون عشان الجوافه مهما تحطيها في التلاجة بتفضل معاكي فاتحه وبيضه وزي القشطه كده. يبقى هنحط الجوافه، هنحط السكر، هنحط كريم الجانتيه، وكمان هنحط عصره ليمونه ونحط السكر وكيس من الفانيليا وخلاص على كده. ويا سلام كمان لما تكوني غاليه كمان لبن وحطاه بقى بالقشطه، يا سيدي على الجميل. خلاص عملت عصير الجوافه حطيته في التلاجة يسقع وخلاص على كده. وزي ما قلت لكم ببقى كمان ساعات بقى لما يكون كمان الجوافه دي بعملها باللبن اللي هو ببقى غاليه مثلا من بالليل يقعد لتاني يوم يعمل كده طبقه قشطه بيبقى حلو قوي. بس مش موجود عادي اعمليه بلبن بقى بخير وباي لبن جاهز مفيش اي مشكله وهيبقى حلو معاكي جدا مع طبعا الفانيليا وكريم الجانتيه. ويا سيدي على الجمال. حطيت طبعا بقى عصير الجوافه في التلاجة يسقع كده ويبقى حلو جدا جدا. وابتدى كمان جه بقى الولاد خلاص جاعوا، ابتديت كمان اللي انا سويت الاكل خد معايا اللون الذهبي زي ما انتم شايفين كده. صينيه الجلاش بقت خطيره جدا، كمان صينيه البشاميل، وكمان بقى صينيه الكفته كمان اتعملت وبقت حلوه جدا جدا. ويا سيدي كمان على طبق السلطه الحلو ده لما تحطي كمان عليه توابل وليمون وخل حاجه كده بجد عظمه. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. وصلتي معايا في الفيديو لحد هنا ما تنسينيش في لايك وكومنت حلو منك، ويلا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا شكل الاكل بيتكلم عن نفسه. خد بقى اللون الذهبي وخلاص كده جاهز. زي ما قلت لك عايزه تحطي شويه سلطه ماشي زي ما انا عملت كده، عايزه تحطي لهم مخلل براحتك جدا، عايزه كمان تعملي لهم شويه شيبسي
بصي كده بس خلاص كده الاكل مش محتاج حاجه، كفته وصينيه بشاميل وكمان جلاش باللحمه المفرومه وحاجه كده يتقلق يا سيدي على الجمال. بسم الله ما شاء الله. طبعا هبتدي بقى اللي انا اغرف لهم هنا الاكل. خلاص كده ما تحتاريش في اكله بكره، عامله لهم بشاميل وكفته وكمان صينيه بقى جلاش باللحمه المفرومه، وبجد هتعجبهم الاكله جدا جدا وهيدعوا لك. هنا بقى ابتديت كمان اللي انا اغرف الاكل. تعالى اوريكم كمان بغرف بقى للولاد بقى الاكله العظمه دي ازاي. ببتدي اللي انا اجيب طبق احط كمان قطعه من البشاميل واحط لهم كمان كفته واحط لهم كمان قطعه من الجلاش، قطعه كده او قطعتين من الجلاش، وخلاص على كده. الطبق العظمه ده ناقصه ايه؟ والله ما ناقصه حاجه، مع شويه كمان السلطه الخطيره دي وبالف هنا وشفا على اللي هياكل. هنبتدي كمان اللي انا اخد قطعه تانية وابتدي كمان اللي انا احط الكفته وكمان احط الجلاش باللحمه المفرومه. يعني بصوا حسستهم ان هم قاعدين وبياكلوا في مطعم، واحلى كمان لان ده مطبخ ماما، صح ولا لا؟ ابتديت هنا بقى اللي انا حطيت لهم طبعا الجلاش، كمان حطيت لهم البشاميل وكمان الكفته الخطيره دي. بجد الكفته طعمها في حته تانية، والله العظيم في حته تانية. وكمان بقى شويه مخلل. يعني بصوا انا روقتهم على الاخر، مش قلت لكم يوم اجازتهم هم انا بظبطهم اخر حاجه. ربنا يا رب يبارك فيهم ويحفظهم، امين يا رب العالمين. وكمان بقى ابتديت اللي انا حطيت لهم كمان عصير الجوافه زي ما انتم شايفين كده. اعملي بقى عصير الجوافه بطريقتي وبجد هيعجبك جدا جدا. ان شاء الله نعمل مع بعض فيديوهات تانية كتير جدا جدا. لايك بقى وكومنت حلو منك، وطبعا تفعيل زر الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم اشعار بكل فيديو انا هنزله. واشوفكم على خير ان شاء الله فيديوهات تانية كتير جدا جدا، واسيبكم في حفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.